بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى شمائل. باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا ليث بن سعد قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد عن سليم ثابت رضي الله عنه فقالوا له حدثنا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ماذا أحدثكم؟ كنت جاره، فكان إذا نزل عليه الوحي بعث إلي فكتبته له، فكنا إذا ذكرنا الدنيا ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الآخرة ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الطعام ذكره معنا، فكل هذا أحدثكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن زياد بن أبي زياد عن محمد بن كعب القرظي عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه وحديثه على أشر القوم يتألفون بذلك، فكان يقبل بوجهه وحديثه علي حتى ظننت أني خير القوم، فقلت يا رسول الله أنا خير أو أبو بكر؟ فقال أبو بكر، فقلت يا رسول الله أنا خير أو عمر؟ فقال عمر، فقلت يا رسول الله أنا خير أو عثمان؟ فقال عثمان، فلما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فصدقني فوددت أني لم أكن سألته. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان الضباعي عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف قط، وما قال لشيء صنعته لما صنعته، ولا لشيء تركته لما تركته، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا، ولا مسست خزا ولا حريرا قط، ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكا قط، ولا عطرا كان أطيب من عرق رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة بن سعيد. لا إله إلا الله يا أخوة. يقول أنس ما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم لشيء فعلت لما فعلته، ولا لشيء لم أفعله لما لم تفعل. انظروا إلى خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. الواحد منا يأمر ولده بشيء، فإذا تأخر عنه سبه وشتمه وفعل فيه وصنع كل ذلك، والأمر فيه سعة، وهذا خادم لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ومع هذا كان صلى الله عليه وآله وسلم ما يعاتبه. وإحنا كذلك لو قلنا لزوجاتنا افعلي هكذا أو قولي هكذا فلم تفعل، فعلنا فيها وصنعنا وتكلمنا. ورسول الله صلى الله عليه وسلم كان تعامله مع خدمه ليس مع أزواجه ولا مع أبنائه وإنما مع خدمه هذا. فأين نحن من خلق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ نعم. قال رحمه الله تعالى باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا ليث بن سعد قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد عن سليمان بن خارجة عن خارجة بن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال دخل نفر على زيد بن ثابت فقالوا له حدثنا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ماذا أحدثكم؟ كنت جاره، فكان إذا نزل عليه الوحي بعث إلي فكتبته له، فكنا إذا ذكرنا الدنيا ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الآخرة ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الطعام ذكره معنا، فكل هذا أحدثكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن زياد بن أبي زياد عن محمد بن كعب القرظي عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه وحديثه على أشر القوم يتألفون بذلك، فكان يقبل بوجهه وحديثه علي حتى ظننت أني خير القوم، فقلت يا رسول الله أنا خير أو أبو بكر؟ فقال أبو بكر، فقلت يا رسول الله أنا خير أو عمر؟ فقال عمر، فقلت يا رسول الله أنا خير أو عثمان؟ فقال عثمان، فلما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم وصدقني فوددت أني لم أكن سألته. ترى عاد بس الحديثين فقط. سلام الله إليك. أراكم تقلبون في أوراقكم. نعم. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان الضباعي عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف قط، وما قال لشيء صنعته لما صنعته، ولا لشيء تركته لما تركته، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا، ولا مسست خزا ولا حريرا قط، ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم،
ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان أطيب من عرق رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة بن سعيد وأحمد بن عبدة هو الضبي والمعنى واحد كلاهما قال حدثنا حماد بن زيد عن سلم العلوي عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان عنده رجل به أثر صفرة قال وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكاد يواجه أحدا بشيء يكرهه فلما قام قال للقوم لو جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن أبي عبد الله الجدلي واسمه عبد بن عبد عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الأسواق ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفح. حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده شيئا قط إلا أن يجاهد في سبيل الله تعالى ولا ضرب خادما ولا امرأة. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي قال حدثنا فضيل بن عياض عن منصور عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة ظلمها قط ما لم ينتهك من محارم الله تعالى شيء فإذا انتهك من محارم الله شيء كان من أشدهم في ذلك غضبا وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن مأثما. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت استأذن رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا عنده فقال بئس ابن العشيرة أو قال أخو العشيرة ثم أذن له فلما دخل أعلان له القول فلما خرج قالت قلت يا رسول الله قلت ما قلت ثم ألنت له القول فقال يا عائشة إن من شر الناس من تركه الناس أو قال ودعه الناس اتقاء فحشه. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمر بن عبد الرحمن العجلي قال أخبرني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله يعني ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال الحسين بن علي رضي الله عنهما سألت أبي عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في جلسائه فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر سهل الخلق لين الجانب ليس بفظ ولا غليظ ولا صخاب ولا فحاش ولا عياب ولا مشاح يتغافل عما لا يشتهي ولا يويس منه راجيه ولا يجيب فيه قد ترك نفسه من ثلاث المراء والإكبار وما لا يعنيه وترك الناس من ثلاث كان لا يذم أحدا ولا يعيبه ولا يعيره ولا يطلب عورته ولا يتكلم إلا فيما رجا ثوابه وإذا تكلم أطرق جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير فإذا سكت تكلموا لا يتنازعون عنده الحديث ومن تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ حديثهم عنده حديث أولهم يضحك مما يضحكون منه ويتعجب مما يتعجبون منه ويصبر للغريب على الجفوة في منطقه ومسألته حتى إن كان أصحابه ليستجلبونهم ويقول إذا رأيتم صاحب حاجة يطلبها فأرفدوه ولا يقبل الثناء إلا من مكافئ ولا يقطع على أحد حديثه حتى يجوز فيقطعه بنهي أو قيام. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن هدي قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. حدثنا عبد الله بن عمران أبو القاسم القرشي المكي قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير وكان أجود ما يكون في شهر رمضان حتى ينسلخ فيأتيه جبريل فيعرض عليه القرآن فإذا لقيه جبريل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا جعفر بن سليمان الضبعي عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخر شيئا لغد. حدثنا هارون بن موسى بن أبي علقمة المديني قال حدثني أبي عن هشام بن سعد عن زيد بن أسلم عن أبي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله أن يعطيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما عندي شيء ولكن ابتع علي فإذا جاءني شيء قضيته. فقال عمر يا رسول الله قد أعطيته فما
ما لا تقدر عليه. فكره النبي صلى الله عليه وسلم قول عمر، فقال رجل من الأنصار: يا رسول الله أنفق ولا تخف من ذي العرش إقلالا. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وعرف في وجهه البشر لقول الأنصاري، ثم قال: بهذا أمرت. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا شريك بن عبد الله بن محمد بن وعقيل عن الربيع بنت معوذ بن عفراء رضي الله عنها قالت: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بقناع من رطب وأجر زغب فأعطاني ملء كفه حليا، أو قالت ذهبا. حدثنا علي بن خشرم وغير واحد كلهم قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل هدية ويثيب عليها. باب ما جاء في حياء رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت عبد الله بن أبي عتبة يحدث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها، وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن منصور عن موسى بن عبد الله بن يزيد الخطمي عن مولى لعائشة قالت عائشة رضي الله عنها: ما نظرت إلى فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقالت: ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قط. باب ما جاء في حجامة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر بن حميد قال: سئل أنس بن مالك رضي الله عنه عن كسب الحجام، فقال أنس رضي الله عنه: احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم حجمه أبو طيبة، فأمر له بصعير من طعام وكلم أهله فوضع عنه مخراجه، وقال: إن أفضل ما تداويتم به الحجامة، أو قال: إن من أمثل دوائكم الحجامة. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا ورقاء بن عمر عن عبد الله عن أبي جميلة عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وأمرني فأعطيت الحجام أجره. حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة عن سفيان الثوري عن جابر عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما أظنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم في الأخدعين وبين الكتفين وأعطى الحجام أجره ولو كان حراما لم يعطه. حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبدة عن ابن أبي ليلى عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا حجاما فحجمه وسأله: كم خراجك؟ فقال: 3 آصع، ووضع عنه صاعا وأعطاه أجره. حدثنا عبد القدوس بن محمد العطار قال البصري قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا همام وجرير بن حازم قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحتجم في الأخدعين وكان يحتجم ل17 و19 و21. حدثنا إسحاق بن منصور قال أنبانا عبد الرزاق عن معمر عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم بملل على ظهر القدم. باب ما جاء في أسماء رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد كلهم قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبي رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لي أسماء أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي. حدثنا محمد بن طريف الكوفي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن عاصم عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه قال: لقيت النبي صلى الله عليه وسلم في بعض طرق المدينة فقال: أنا محمد وأنا أحمد وأنا نبي الرحمة ونبي التوبة وأنا المقفي وأنا الحاشر ونبي الملاحم. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا النضر بن شميل قال أنبانا حماد بن سلمة عن عاصم عن زر عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر نحوه بمعناه. هكذا قال حماد بن سلمة عن عاصم عن زر عن حذيفة. باب ما جاء في عيش رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب قال: سمعت النعمان بن بشير يقول: ألستم في طعام وشراب ما شئتم؟ لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت: إن كنا آل محمد نمكث شهرا ما نستوقد بنار، إن هو إلا الأسودان التمر والماء. حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا سيار قال حدثنا سهل بن أسلم عن يزيد بن أبي منصور عن أنس عن أبي طلحة رضي الله عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الجوع ورفعنا عن بطوننا عن حجر فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بطنه عن حجرين. قال أبو عيسى: هذا حديث غريب من حديث أبي طلحة لا نعرفه إلا من هذا الوجه. ومعنى قوله ورفعنا عن بطوننا عن حجر كان أحدهم يشد في بطنه الحجر من الجهد والضعف الذي به من الجوع. حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم بن أبي ياس قال حدثنا شيبان وأبو معاوية قال حدثنا عبد الملك بن عبيد عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في ساعة لا يخرج فيها ولا يلقاه فيها أحد، فأتى أبو بكر رضي الله عنه فقال: ما جاء بك يا أبا بكر؟
قال خرجت ألقى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنظر في وجهه والتسليم عليه، فلم يلبث أن جاء عمر رضي الله عنه فقال: ما جاء بك يا عمر؟ قال: الجوع يا رسول الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وأنا قد وجدت بعض ذلك. فانطلقوا إلى منزل أبي الهيثم بن التيهان الأنصاري، وكان رجلا كثير النخل والشاء، ولم يكن له خدم فلم يجدوه، فقالوا لامرأته: أين صاحبك؟ فقالت: انطلق يستعذب لنا الماء. فلم يلبثوا أن جاء أبو الهيثم رضي الله عنه بقربة يزعبها فوضعها، ثم جاء يلتزم النبي صلى الله عليه وسلم ويفديه بأبيه وأمه، ثم انطلق بهم إلى حديقته فبسط لهم بساطا، ثم انطلق إلى نخلة فجاء بقنو فوضعه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا تنقيت لنا من رطبه؟ فقال: يا رسول الله إني أردت أن تختاروا، أو قال: تخيروا من رطبه وبسره، فأكلوا وشربوا من ذلك الماء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا والذي نفسي بيده من النعيم الذي تسألون عنه يوم القيامة، ظل بارد ورطب طيب وماء بارد. فانطلق أبو الهيثم ليصنع لهم طعاما، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تذبحن ذات در. فذبح لهم عناقا أو قال جديا، فأتاهم بها فأكلوا. فقال صلى الله عليه وسلم: هل لك خادم؟ قال: لا. قال: فإذا أتانا سبي فأتنا. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم برأسين ليس معهما ثالث، فأتاه أبو الهيثم فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اختر منهما. فقال: يا رسول الله اختر لي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المستشار مؤتمن، خذ هذا فإني رأيته يصلي، واستوصي به معروفا. فانطلق أبو الهيثم إلى امرأته فأخبرها بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت امرأته: ما أنت ببالغ ما قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم إلا بأن تعتقه. قال: فهو عتيق. فقال صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يبعث نبيا ولا خليفة إلا وله بطانتان، بطانة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر، وبطانة لا تألوه خبالا، ومن يوق بطانة السوء فقد وقي. حدثنا عمر بن سليمان بن إسماعيل بن اللهم قنا بطانة السوء، اللهم قنا بطانة السوء. نعم. أحسن الله إليك. حدثنا عمر بن إسماعيل بن مجالد بن سعيد قال: حدثني أبي عن بيان بن مشن عن قيس بن أبي حازم قال: سمعت سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه يقول: إني لأول رجل أهرى قدما في سبيل الله، وإني لأول رجل رمى بسهم في سبيل الله. لقد رأيتني أغزو في العصابة من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، ما نأكل إلا ورق الشجر والحبلة حتى تقرحت أشتاقنا، حتى إن أحدنا ليضع كما تضع الشاة والبعير، وأصبحت بنو أسد يعزرونني في الدين. لقد خبت إذن وضل عملي. حدثنا محمد بن يا إخوة، تروا في تقديم وتأخير في النسخ، في تقديم وتأخير هذا الباب عندنا في نسخة اللي طبعا نظام شيخنا نظام يعقوبي الشيخ عبد الكوشك، هذه في أول الأبواب، وبعض الإخوة في آخر الأبواب، فلا إشكال في ذلك. نعم. أحسن الله إليك. قال: حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا صفوان بن عيسى قال: حدثنا عمرو بن عيسى أبو نعامة العدوي قال: سمعت خالد بن عمير وشويسا أبا الرقاد قال: بعث عمر بن الخطاب رضي الله عنه عتبة بن غزوان وقال: انطلق أنت ومن معك حتى إذا كنتم في أقصى أرض العرب وأدنى بلاد أرض العجم فأقبلوا حتى إذا كانوا بالمربد وجدوا هذا الكذان، فقالوا: ما هذه البصرة؟ فساروا حتى إذا بلغوا أحيال الجسر الصغير، فقالوا: ها هنا أمرتم، فنزلوا فذكروا الحديث بطوله. قال: فقال عتبة بن غزوان رضي الله عنه: لقد رأيتني وإني لسابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى تقرحت أشداقنا، فالتقطت بردة فقسمتها بيني وبين سعد، فما منا من أولئك السبعة أحد إلا وهو أمير مصر من الأمصار، وستجربون الأمراء بعدنا. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال: حدثنا روح بن أسلم. إيش الكذان؟ الكذان يا أحبة هي الحجارة رخوة مائلة للبياض. نعم. أحسن الله إليك. قال: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال: حدثنا روح بن أسلم أبو حاتم البصري قال: حدثنا حماد بن سلمة قال: حدثنا ثابت عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد أخفت في الله وما يخاف أحد، ولقد أوذيت في الله وما يؤذى أحد، ولقد أتت علي 30 من بين ليلة ويوم، ما لي ولبلال طعام يأكله ذو كبد إلا شيء يواريه إبط بلال.
حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا أبان بن يزيد العطار قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يجتمع عنده غداء ولا عشاء من خبز ولحم إلا على ضفر. حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا محمد بن إسماعيل بن أبي فديك قال حدثنا ابن أبي ذئب عن مسلم بن جندب عن نوفل بن إياس الهذلي قال كان عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه لنا جليسا وكان نعم الجليس وإنه انقلب بنا ذات يوم حتى إذا دخلنا بيته ودخل فاغتسل ثم خرج وأتينا بصحفة فيها خبز ولحم فلما وضعت بكى عبد الرحمن فقلت له يا أبا محمد ما يبكيك؟ قال هلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يشبع هو ولا أهل بيته من خبز الشعير فلا أرانا أخرنا لما هو خير لنا. وما جاء في سن رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا زكريا بن إسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار عن ابن عباس رضي الله عنهما قال مكث النبي صلى الله عليه وسلم بمكة 13 سنة يوحى إليه وبالمدينة 10 وتوفي وهو ابن 63. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن أبي إسحاق عن عامر بن سعد عن جرير عن معاوية رضي الله عنه أنه سمعه يخطب قال مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63 وأبو بكر وعمر رضي الله عنهما وأنا ابن 63. حدثنا حسين بن مهدي البصري وقال حدثنا عبد الرزاق قال عن ابن جريج عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم مات وهو ابن 63 سنة. حدثنا أحمد بن منيع ويعقوب بن إبراهيم الدورقي وكلاهما قال حدثنا إسماعيل بن علية عن خالد الحذاء قال أنبانا عمار مولى بني هاشم قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يقول توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 65. حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن أبان كلاهما قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن الحسن عن دغفل بن طلحة بن حنظلة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قبض وهو ابن 65. قال أبو عيسى ودغفل لا نعرف له سماع من النبي صلى الله عليه وسلم وكان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه سمعه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمهق ولا بالآدم ولا بالجعد القطط ولا بالسبط بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة وأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين وتوفاه الله على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن اسم مالك رضي الله عنه فذكر نحوه. باب ما جاء في وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث وقتيبة بن سعيد وغير واحد كلهم قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال آخر نظرة نظرتها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كشف الستارة يوم الاثنين فنظرت إلى وجهه كأنه ورقة مصحف والناس خلف أبي بكر فأشار إلى الناس أن اثبتوا وأبو بكر يؤمهم وألقى السجف وتوفي من آخر ذلك اليوم. حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا سليم بن أخضر عن ابن عون عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت مسندة النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدري أو قالت إلى حجري فدعا بطست ليبول فيه ثم بال فمات. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن الهادي عن موسى بن سرجس عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالموت وعنده قدح فيه ماء وهو يدخل يده في القدح ثم يمسح وجهه بالماء ثم يقول اللهم أعني على منكرات أو قال على سكرات الموت. حدثنا الحسن بن الصباح البزار قال حدثنا مبشر بن إسماعيل عن عبد الرحمن بن العلاء عن أبيه عن ابن عمر عن عائشة رضي الله عنها قالت لا أغبط أحدا بهون موت بعد الذي رأيت من شدة موت رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أبو عيسى سألت أبا زرعة فقلت له من عبد الرحمن بن العلاء هذا؟ قال هو عبد الرحمن بن العلاء بن اللجلاج. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا أبو معاوية عن عبد الرحمن بن أبي بكر وهو ابن المليكي عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها قالت لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في دفنه فقال أبو بكر رضي الله عنه سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته. قال ما قبض الله نبيا إلا في الموضع الذي يحب أن يدفن فيه ادفنوه في موضع فراشه.
حدثنا محمد بن بشار وعباس العنبري وسوار بن عبد الله وغير واحد كلهم قالوا أخبرنا يحيى بن سعيد عن سفيان الثوري عن موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس وعائشة رضي الله عنهم أن أبا بكر قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعدما مات. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا مرحوم بن عبد العزيز العطار عن أبي عمران الجولي عن يزيد بن بابونس عن عائشة رضي الله عنها أن أبا بكر دخل على النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته فوضع فمه بين عينيه ووضع يديه على ساعديه وقال ونبياه وصفياه وخليلاه. حدثنا بشر بن هلال الصواف البصري قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء، فلما كان اليوم الذي مات فيه أظلم منها كل شيء، وما نفضنا أيدينا من التراب وإنا لفي دفنه صلى الله عليه وسلم حتى أنكرنا قلوبنا. حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا عامر بن صالح عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين. حدثنا محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن جعفر بن محمد عن أبيه قال قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين فمكث ذلك اليوم وليلة الثلاثاء ويوم الثلاثاء ودفن من الليل. وقال سفيان وقال غيره يسمع صوت المساحي من آخر الليل. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن شريك بن عبد الله بن أبي نمير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف قال توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين ودفن يوم الثلاثاء. قال أبو عيسى هذا حديث غريب. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبد الله بن داود قال حدثنا سلمة بن نبيط عن نعيم بن أبي هند عن نبيط بن شريط عن سالم بن عبيد رضي الله عنه وكانت له صحبة قال أغمي على رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه فأفاق فقال حضرت الصلاة فقالوا نعم، فقال مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي للناس أو قال بالناس. قال ثم أغمي عليه فأفاق فقال حضرت الصلاة فقالوا نعم، فقال مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة رضي الله عنها إن أبي رجل أسيف إذا قام ذلك المقام بكى فلا يستطيع، فلو أمرت غيره. قال ثم أغمي عليه فأفاق فقال مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس فإن كن صواحب أو قال صواحبات يوسف. قال فأمر بلال فأذن وأمر أبو بكر فصلى بالناس. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد خفة وقال انظروا لي من أتكئ عليه، فجاءت بريرة ورجل آخر فاتكى عليهما، فلما رآه أبو بكر رضي الله عنه ذهب لينكص فأومى إليه أن يثبت مكانه حتى قضى أبو بكر صلاته. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض. فقال عمر رضي الله عنه والله لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا. قال وكان الناس أميين لم يكن فيهم نبي قبله فأمسك الناس فقالوا يا سالم انطلق إلى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فادعه. فأتيت أبا بكر وهو في المسجد فأتيت وأبكي دهشا، فلما رآني قال أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قلت إن عمر يقول لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا. فقال لي انطلق، فانطلقت معه فجاء هو والناس قد دخلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال يا أيها الناس أفرجوا لي، فأفرجوا له، فجاء حتى كب عليه ومسه فقال إنك ميت وإنهم ميتون. ثم قالوا يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. فعلموا قد صدق. قالوا يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلى على رسول الله؟ قال نعم. قالوا وكيف؟ قال يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون، ثم يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون حتى يدخل الناس. قالوا يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أيدفن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قالوا أين؟ قال في المكان الذي قبض الله فيه روحه، فإن الله لم يقبض روحه إلا في مكان طيب، فعلموا أن قد صدق. ثم أمرهم أن يغسله بنو أبيه، واجتمع المهاجرون يتشاورون فقالوا انطلق بنا إلى إخواننا من الأنصار ندخلهم معنا في هذا الأمر. فقالت الأنصار منا أمير ومنكم أمير. فقال عمر بن الخطاب من له مثل هذه الثلاث؟ ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. من هما؟ قال ثم بسط يده فبايعه وبايعه الناس بيعة حسنة جميلة. هذا كان آخر
موقف لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مع الصحابة رضوان الله تعالى عليهم لما أزاح الستر فرأوه رآهم، وكان أبو بكر يريد أن ينقص حتى يصلي النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم أومى إلينا أكمل صلاتك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يستطيع أن يصلي بالناس. فهذا كان آخر منظر نظره رسول الله صلى الله عليه وسلم لصحابة رسول الله وهم يصلون. نعم. أحسن الله عليك. قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الله بن الزبير شيخ باهلي قديم بصري قال حدثنا ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال لما وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من كرب الموت ما وجد، قالت فاطمة وكرباه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا كرب على أبيك بعد اليوم، إنه قد حضر من أبيك ما ليس بتارك منه أحدا، الموافاة يوم القيامة. حدثنا زياد بن بحر البصري وابو الخطاب ونصر بن علي كلاهما قال حدثنا عبد ربه بن بارق الحنفي قال سمعت جدي أبا أمي سماك بن الوليد يحدث أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يحدث أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان له فرطان من أمتي أدخله الله بهما الجنة. فقالت عائشة رضي الله عنها فمن كان له فرط من أمتك؟ قال ومن كان له فرط يا موفقة. قلت فمن لم يكن له فرط من أمتك؟ قال فأنا فرط لأمتي لن يصابوا بمثلي. باب ما جاء في ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا أحمد بن معين قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا إسرائيل عن النبي إسحاق عن عبد بن الحارث أخي جويرية له صحبة قال ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا سلاحه وبغلته وأرضا جعلها صدقة. حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاءت فاطمة إلى أبي بكر رضي الله عنهما فقالت من يرثك؟ فقال أهلي وولدي. فقالت ما لي لا أرث أبي. وقال أبو بكر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا نورث ولكني أعول من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوله وأنفق على من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينفق عليه. حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا يحيى بن كثير العنبري وأبو غسان قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي البختري أن العباس وعليا جاء إلى عمر يختصمان يقول كل واحد منهما لصاحبه أنت كذا أنت كذا. فقال عمر لطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد رضي الله عنهم أنشدكم بالله أسمعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل ما لنبي صدقة إلا ما أطعمه إنا لا نورث. وفي الحديث قصة. حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا صفوان بن عيسى عن أسامة بن زيد الزهري عن عروة عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركنا فهو صدقة. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقسم ورثتي دينارا ولا درهما ما تركت بعد نفقة نسائي ومؤنة عاملي فهو صدقة. حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا بشر بن عمر قال سمعت مالك بن أنس عن الزهري عن مالك بن أوس بن الحدثاني قال دخلت على عمر رضي الله عنه فدخل علي عبد الرحمن بن عوف وطلعت وسعد رضي الله عنهم وجاء علي والعباس رضي الله عنهما يختصمان فقال لهم عمر أنشدكم بالذي بإذنه تقوم السماء والأرض وتعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركناه صدقة. فقالوا اللهم نعم. وفي الحديث قصة طويلة. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن عاصم بن بهدلة عن زر بن حبيش عن عائشة رضي الله عنها قالت ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم دينارا ولا درهما ولا شاة ولا بعيرا. قال وأشك في العبد والأمة. باب ما جاء في رؤية النبي صلى الله عليه وسلم في المنام. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي الحصن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتمثل بي. حدثنا محمد بن بشار قال ومحمد بن مثنى كلاهما قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتصوره قال لا يتشبه بي. حدثنا قتيبة قال حدثنا خلف بن خليفة عن أبي مالك الأشجعي عن أبي رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
من رآني في المنام فقد رآني. قال أبو عيسى وأبو مالك هذا هو سعد بن طارق بن أشيم، وطارق بن أشيم هو من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وقد روى عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث. وسمعت علي بن حجر يقول قال خلف بن خليفة رأيت عمرو بن حريث رضي الله عنه صاحب النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غلام صغير. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الواحد بن زياد عن عاصم بن كريب قال حدثني أبي أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتمثلني. قال أبي فحدثت به ابن عباس رضي الله عنهما قلت قد رأيته فذكرت الحسن بن علي رضي الله عنه فقلت شبهته به، فقال ابن عباس إنه كان يشبهه. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي ومحمد بن جعفر كلاهما قال حدثنا عوف بن أبي جميلة عن يزيد الفارسي وكان يكتب المصاحف قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام زمن ابن عباس. قال فقلت لابن عباس إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم. فقال ابن عباس إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الشيطان لا يستطيع أن يتشبه به، فمن رآني في النوم فقد رآني، فهل تستطيع أن تنعت هذا الرجل الذي رأيته في النوم؟ قال نعم أنعت لك رجلا بين الرجلين جسمه ولحمه أسمر إلى البياض أكحل العينين حسن الضحك جميل دوائر الوجه قد ملأت لحيته ما بين هذه إلى هذه قد ملأت نحره. قال عوف ولا أدري ما كان مع هذا النعت. فقال ابن عباس رضي الله عنهما لو رأيته في اليقظة ما استطعت أن تنعته فوق هذا. قال أبو عيسى ويزيد الفارسي ويزيد بن هرمز وهو أقدم من يزيد الرقاشي. وروى يزيد الفارسي عن ابن عباس رضي الله عنهما حديث ويزيد الرقاشي لم يدرك ابن عباس وهو يزيد بن أبان الرقاشي. ويروي عن أنس بن مالك رضي الله عنه ويزيد الفارسي ويزيد الرقاشي كلاهما من أهل البصرة. وعوف بن أبي جميلة هو عوف الأعرابي. حدثنا أبو داود سليمان بن سلم البلخي قال حدثنا نضر بن شميل قال عوف الأعرابي أنا أكبر من قتادة. قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن أخي بن شهاب الزهري عن عمه قال أبو سلمة قال أبو قتادة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رآني يعني في النوم فقد رأى الحق. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن اللهم ارزقنا رؤيا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا رؤيا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا معل بن أسد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا ثابت عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتخيل بي. وقال رؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. حدثنا محمد بن علي قال سمعت أبي يقول قال عبد الله بن المبارك إذا ابتليت بالقضاء فعليك بالأثر. حدثنا محمد بن علي قال حدثنا النضر بن شميل قال أنبانا بن عون عن ابن سيرين قال هذا الحديث دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. وبهذا تم الحديث تم الكتاب شمائل النبي صلى الله عليه وسلم للإمام الترمذي عليه رحمة الله تعالى. أيها الأحبة، من بعد صلاة العصر ونحن نتفيأ ظلال أحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بين صفة خلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأنه أكمل الخلق، وبين صفة خلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وبين أكل النبي صلى الله عليه وسلم، وبين شرب النبي صلى الله عليه وسلم، وبين لباس النبي صلى الله عليه وسلم، وبين تختم النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهكذا حتى ختمنا بوفاة رسول الله وبرؤيا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأن من رآه فقد رآه حقا. أيها الأحبة، هذه الجولة تجعلنا نحرص تمام الحرص على سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعلى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. أنا دائما أقول لإخوتي وأحبتي والله الذي لا إله إلا هو، والله وتالله وبالله، إذا أردت النجاح والفلاح فعليك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. إذا أردت الراحة والاطمئنانية فعليك بحياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أحبة، نحن نشكو في بيوتنا المشاكل،
نشكو في أعمالنا المشاكل، نشكو في أسواقنا المشاكل، نشكو في مجتمعنا المشاكل. إذا أردنا أن نحل هذه المشاكل فعلينا أن نعرف حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، سيرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، كيف كان يتعامل النبي صلى الله عليه وآله وسلم مع نفسه ومع ربه ومع أزواجه ومع إخوانه ومع جماعته ومع أصحابه ومع كل هؤلاء. إذا أردنا أن نعيش العيشة الصحيحة علينا أن نتقمص شخصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. دعوة لي ولكم أحبتي في الله لنجعل في بيوتنا كتابا صغيرا من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم نتدارسه مع أبنائنا. كثير من أبنائنا يا أحبة والله ما يعرفون سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. كثير من أبنائنا يا أحبة لو سألته عن لاعبين العالم أتى بهم واحدا واحدا وكم أهدافه وكم وكم وكم، فإذا سألت عن حياة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما عرف يجيب جوابا صحيحا. أنريد أن نكون أمة منصورة معزوزة معززة مكرمة ونحن لا نعلم حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما سئل عن الجماعة التي هي قائمة إلى قيام الساعة منصورة بإذن الله قال ما كان عليه أنا وما كنت عليه أنا وأصحابي، ما كنت عليه أنا وأصحابي. إذا أردنا العزة والتمكين والنصر في كل زمان ومكان فعلينا أن نكون كما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه. هذه سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بين أيدينا، هذه حياة النبي صلى الله عليه وسلم بين أيدينا. فالله الله يا أحبة، والله يا أحبة أذكر الوالد عليه رحمة الله وقد توفي وقد جاوز 90 عاما، وكان خطيبا ل72 سنة. والله ما مررته ليلة من ليالي العصر، وكان هذا جدولي دائما، إلا وعنده كتاب في السيرة يقرأ فيه إلى أن توفي. بل والله الذي لا إله إلا هو أنه في مرض موته في الجلطة فاق آخر أيام له، وكنت مرافق له وأتيت له بكتاب في السيرة النبوية، وكنت بجانبه وأقلب، فأخذ مني الكتاب وهو لا يعقل، وقام ينظر في عيني ويقلب الصفحات. أسأل الله عز وجل كما عاش مع سنة النبي صلى الله عليه وسلم أن يحسن له الجوار وأن يجعله في جنات النعيم. أحبتي في الله، انتهينا من هذا الكتاب، وأقول لكم أني أجيزكم به رواية عن مشايخ الذين أجازوني به، وهم بفضل الله عز وجل كثر، إجازة معينة لمعين في معين، وأجيزكم كذلك إجازة عامة شاملة بما يصح لي روايته ودرايته بالشرط المعتبر عند أهل الحديث والأثر. ولتعلموا يا أحبة أننا ما اجتمعنا هذه الليلة إلا إخلاصا لله عز وجل ومتابعة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وأسأل الله عز وجل أن يحيينا على سنته صلى الله عليه وسلم، وأن يميتنا على سنته، وأن يبعثنا على سنته صلى الله عليه وسلم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم يا حي يا قيوم اللهم احفظ خادم الحرمين الشريفين، اللهم احفظه بحفظك واكلأه برعايتك. اللهم أسبل عليه ثوب الصحة والعافية، اللهم أسبل عليه ثوب الصحة والعافية. اللهم احفظ ولي عهده الأمين
الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز، اللهم احفظه بحفظك واكلاه برعايتك، اللهم أصلح وزراءه وأعوانه، اللهم كن لهم على الخير ناصرا ومعينا، اللهم إنا نحبهم فأحبهم، اللهم إنا نحبهم فأحبهم، اللهم إنا نحبهم فأحبهم، اللهم وسدد أقوالهم وفعالهم واجعلها نصرة للإسلام والمسلمين يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأبنائنا وبناتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأزواجنا وزوجاتنا وأصهارنا وذوي أرحامنا وكل من أحببناه فيك وكل من أحبنا فيك وكل من له حق علينا، يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أرى وجوها لا تستطيع على حر عذابك، اللهم فأدخلنا وإياهم الجنة، اللهم فأدخلنا وإياهم الجنة، اللهم فأدخلنا وإياهم الجنة، ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك ومن كان له حق علينا من والدينا ووالدي والدينا وإخواننا وعلمائنا وولاة أمرنا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعينا دامعة، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إذا كان في الوقت متسع لعلنا نبقى إن شاء الله كما وعدتكم. نعم. مقدمة المؤلف وأول حديثين. نعم. نعم. طيب وآخر حديث. نعم. هذا شرح للشمائل لشيخنا ثناء الله المدني عليه رحمة الله، وقد أهداني الكتاب بيده وأعطاني إياه مناولة إجازة، واستأذنته في قراءته وأذن لي، فأنا أجيزكم به بما يقرأ الآن إجازة بمعين وإجازة لباقيه عامة إن شاء الله. تفضل. أحسن الله إليكم. أحسن الله إليكم. وبإسنادكم حفظكم الله إلى العلامة المسند المفتي ثناء الله بن عيسى خان المدني، قال رحمه الله في كتابه الوصائل في شرح الشمائل: بسم الله الرحمن الرحيم. تقديم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلم أيها الموفق أن كتب الشمائل كثيرة كتبها فحول العلماء قديما وحديثا، وأوردوا فيها الأحاديث التي جمعت شمائل النبي صلى الله عليه وسلم الخلقية والخلقية. وبتلك المصنفات في الشمائل وصفات النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كتاب أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم لكل محمد بن عبد الله الوراق المتوفى سنة 49 و300، ومحمد بن حبان المتوفى سنة 54 و300. وبنا كتاب أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم وآدابه لعبد الله بن محمد المعروف بأبي الشيخ الأصبهاني المتوفى سنة 69 و300. وبنا كتاب الشمائل لأبي العباس جعفر بن محمد المستغفري المتوفى سنة 32 و400. وبنا كتاب الأنوار في شمائل النبي صلى الله عليه وسلم مختار لحسين بن مسعود البغوي المتوفى سنة 16 و500. وإن من أعظم وأهم هذه الكتب الإسلام كتاب شمائل النبي صلى الله عليه وسلم لعلم الرواية وعالم الدراية الإمام الترمذي المتوفى سنة 79 و200. وقد ذكر في هذا الكتاب ما جاء في خلق النبي صلى الله عليه وسلم وخاتم النبوة وشعر الرسول صلى الله عليه وسلم وشيبه وكحله ولباسه ونعله وخاتمه وسيفه ودرعه وعمامته ومشيته وجلسته وخبزه وإدامه وكيف كان كلامه، وما جاء في صفة مزاحه وعبادته وتواضعه إلى آخر ما جاء في هذا الكتاب الجميل الممتع. يقول القائل: إن فاتكم أن تروه بالعيون فما يفوتكم وصفه، هذه شمائله مكمل الذات في خلق وفي خلق وفي صفات فلا تحصى فضائله. وقد شرحت هذا الكتاب وسميته بالوصائل في شرح الشمائل، وفيه التعرف على ما كان عليه رسولنا الأعظم صلى الله عليه وسلم من الخلق الكريم،
وما كان متعليا به من الشمائل الكريمة فيحملهم ذلك على الاهتداء بهديه والتخلق بأخلاقه والاقتباس بنوره في زمن كاد كثير من المسلمين ينسوا قول الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله اليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقد ساعدني بعض الإخوان من العلماء لإكمال هذا العمل الخيري جزاهم الله أحسن الجزاء، واعتمدت فيه على شرح المحدث عبد الرؤوف المناوي المصري المطبوع على هامش جمع الوسائل وشرح الشمائل من تأليف الشيخ العلامة علي بن سلطان بن محمد القاري، طبع مصطفى البابي الحلبي وأخويه، وحاولت تخريج أحاديث الكتاب وبينت درجته حسب المقدور، وترجمت للرواة في أول حديث رواه، واعتمدت رمز ميم قاف، وعند تكراره لاحقا بمعنى مر ذكره قبل ذلك، وبينت فوائد شتى في أمكنة مختلفة بما يقتضيه المقام. ودرست هذا الكتاب مرات في البلدان العربية وغيرها مثل الكويت والمملكة العربية السعودية، وأعطيت الإجازة لمائة من الطلاب لأنهم كانوا أهلا لذلك بالشروط المعتبرة عند أهل الحديث والأثر. والحقد من آية هذا الكتاب موجز سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم لأخي في الإسلام وزميلي في الدراسة فضيلة الشيخ عبد السلام الكيلاني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، لأنها مناسبة مع هذه الشمائل. فاللهم صل وسلم وبارك على النبي المصطفى رسول المجتبى وعلى آله وصحبه الأولياء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. كتبه خادم الكتاب والسنة أبو النصر ثناء الله بن عيسى خان المدني عفى الله عنهما جميعا. جاءني سؤالين. الأول يقول: حفظك الله ورعاك، هل الإتيان بالنكت لا يدخل في قوله صلى الله عليه وسلم: ويل للذي يحدث بالحديث يضحك به القوم ويل له ثم ويل له ثم؟ أولا هذا الحديث يؤخذ إذا كانت النكت هي فيها الكذب. إذا كان هناك كذب في النكتة فهذا هو الذي قصد به الحديث ولا يجوز. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم كما مر معنا في الشمائل قال: وإني لا أقول إلا حقا أو صدقا. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يمزح من يشتري مني هذا العبد، ويقول: لا يدخل الجنة عجوز لتلك العجوز. كل هذا هو النبي صلى الله عليه وسلم لا يقول إلا صدقا وحقا. فكذلك المزح لا تقل فيه إلا صدقا وحقا ولا تكذب، فإن كذبت لإضحاك الناس فإنك قد دخلت في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويل لمن يحدث أو فيكذب فيحدث الناس. هذا الأمر. الثاني يقول قوله صلى الله عليه وسلم أو كما قيل: أعني على منكرات الموت. وهذا الحديث ورد معنا أيضا في الشمائل، وشك الراوي قال منكرات الموت أو سكرات الموت. الصحيح يا أحبة الثابت سكرات الموت، وهذا الذي ذكره لي شيخنا الشيخ أحمد الحازمي عليه رحمة الله، وشيخنا الشيخ علي البهكلي عليه رحمة الله تعالى، لما كنا نقرأ في هذا قال طبعا الحديث فيه ضعف، عموما الحديث فيه ضعف وضعفه بعض أهل العلم وعلى درجاته الحسن، ولكن على فرض صحته فالرواية الصحيحة أنها سكرات الموت. نعم. ومنكرات الموت المقصود بها سكرات الموت، شدات الموت. نعم. طيب، هل هناك سؤال أو شيء؟ أيها الأحبة. طيب، وفقكم الله يكرمكم ويبارك فيكم. طيب، نلتقي إن شاء الله على خير. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.